عندكم اتصالات واتصلوا بالسنة أبناء العامة، قالوا لهم نريد جد عمر الرابع. قالوا لهم يابا غير عمر بن الخطاب خافصين الدنيا بيه، اعطونا جد الرابع. خلنا نقل لك التفصيل. العلامة المجلسي كتاب بحار الأنوار جزء 100 صفحة 33، هذا الخبر لا تقول السيد جابه. العلامة المجلسي جزء 100 صفحة 33 الخبر تلقى. الصهاكي امرأة جارية تشتغل عند عبد المطلب، تشتغل بالأغنام. نفيل هم رجال يشتغل عبد عدمن عند عبد المطلب. اكو اغنام اجلكم الله واكو ابل. وانت بعد تدري ما اجتمع اثنان الا والشيطان. شو يسوي هذا عبد المطلب؟ قالها الصهاكي، قالت لها عمي، قال لها الك اليسرى روحي هيك سرحي. تعال نفيل، قال لها، قال له الك اليمنى روح اسرح امشي حتى ما حد يلتقي بالثاني. ذاك اليوم افتر عقله نفيل، قال سلام عليه. طبعا يذكرونها انها امرأة جميلة، امرأة ويعطون مواصفاتها ما يذكرها على المنبر. ذاك اليوم افتر لها، التقوا. بعد الشيطان يرقص يظل هيك، فضاجعها عن نفسها فحملت من نفيل. انت خليك وياي بالنطفة مال عمر بن الخطاب، حتى لا نتعجب انه ظلم الزهرة وكسر ضلع الزهرة وشلون تحجون عليه لا لا، هذا تاريخ على كل حال. ولما بان الحمل عليها اجت العبد المطلب قالت له عمي، قال لها هاوي، قالت له تني نفيل سوى وياي كذا وكذا. صاح له قال له هاي المرة اشتكت، شو تقول لو تسترها وتتزوجها؟ فاقتنع نفيل فتزوجها. بس انت خليك وياي، الحمل شنو؟ حلال حرام؟ ها؟ المهم تزوجها، تزوجها نفيل. فجابت خطاب. جابت من؟ جابت خطاب. مات نفيل، عاش خطاب شنو؟ يتيم. ذاك اليوم خطاب يقولون عليه أحمر أبرص، ها شاب، اجى من الصيد لقى أمه نايمة الصهاكي، وحلوة، المن تريد الحيل يا أبو سكين. فضاجعها، حملت. هذا التاريخ مو أنا قلت لك المصدر وروح دور حتى تعرف. هذا اللي يقول لك لا تحكي عليه ويحجون علينا، سود الله وجهه ولك شلون احنا علي بن ابي طالب ولده في اشرف مكان. خلي يقول لي، خلي يحكي على علي، شو يريد يحكي على علي؟ ها ولد في بيت الله الحرام، ها هذا اللي نفتخر به. على كل حال بعد لما انشغلت كبرت القضية قالت لي يمه خطاب انا، قال يا يمه من يقرا من يكتب جيبي ذبي بالمزبله. جابت ذبته بالمزبله. اجى المغيرة او العفو اخو المغيرة ابن شعبه الوليد، ما اتخطر اسمه، شاف بين الشجر طفل ملفوف ومذبوب، كشف عنها لقاها بنيه. قبل اللي يلقونه يسمونه حنتومه، فسماها حنتمه، رباها سماها حنتمه. كبرت حنتمه، لحقت النسوان مثل ما يقولون هلا. فرآها خطاب فأعجب بها فخطبها فتزوجها فأولدت عمر. حلها للنوب، روح لهلك وحلها، روح وحلها النوب. اخته وعمته وخالته وجدته تصير. روح اقرا، روح دخ بيه. ها.